السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم نهلة من مطبخ نهول. النهاردة هنعمل الكولسلو بطريقة سهلة قوي، ومكونات سهلة وبسيطة، وفي ناس بتعشقه. فاحنا بقى هنخليكي تعمليه في البيت بس بطريقة بسيطة. ومعانا جزر، بشر جزر، ومعانا خس او اللي هو الكابوتشا البنفسج، وممكن لو عندك كرنبايه صغيره وورقها اصفر وجميل وطعمه مسكر وحلو، ممكن تعملوا برضو منه سلطه الكول سلو. ومعانا هنا كذا معلقه مايونيز. هي سهله وبسيطه خالص. بصوا انتوا معانا هنا المايونيز. آه، هن آه، هنحط الجزر كده على حسب ما انتي عايزه، اهو بشر الجزر، وهنحط حبة من الخس، ورشة بسيطة من الخل، نقطة بسيطة، وبس كده. هي دي بقى طريقة الكول سلو. هنقلبه كده على حسب ما انت عايزة فيه المايونيز كتير قليل بتحطي. لو انت عايزة تاني تحطي تاني، انا هحط حبة خس كمان. وبس كده حبايب قلبي. دي بقى طريقة الكول سلو، سهلة وبسيطة وبتتعمل جنب الاكلات. ما بتجيبي كوكي من بره كنتاكي، وطبعا هنعمل لكم مرة كوكي في البيت او كنتاكي، ونعمل رز البسمتي. سلطة بسيطة خالص جميلة اهيت. خلاص بعد ما جاهزة للتقديم ندوقها بقى مع بعض. الله، لذيذة، طعمها جميل جدا. يا رب يكون الوصفة النهاردة عجبتكم. لو عجبكم الفيديو لايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يكون لك كل جديد، وسيبولي رأيكم يا ريت في كومنت علشان اعرف رأيكم ايه في اللي بعمله. شكرا جدا والسلام عليكم. انا معاكم نهلة من مطبخ نهول.